في هذا الموطن وفي الحج، ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يحول بين الفضل وبين أن ينظر إلى هذه المرأة. لذلك قال عليه الصلاة والسلام: من غض بصره عن محاسن امرأة وهو قادر على أن ينظر إليها أورثه الله إيمانا يجد حلاوته في قلبه. يعني مثلا إنسان غض بصره عن محاسن امرأة في الفضائيات، أو عن محاسنها في الإنترنت، أو في مجلة، أو في السوق، أو في شارع، أو في جامعة، أو في مستشفى، أو في طائرة، أو في أي مكان، غض بصره. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم، مع قدرته على النظر إليها أورثه الله إيمانا يجد حلاوته في قلبه. إلى الاختطاف، أنا والله بعيني رأيت في السجون شبابا تعلقوا بشباب حسان، ليس فقط أحيانا تعلق بفتاة، أحيانا بشاب حسن، مثل ما قال: ما زلت تتبع نظرة في نظرة في إثر كل مليحة ومليح، وتظن ذاك دواء قلبك وهو في التحقيق تجريح على تجريح. يا ناظرا ما أقلعت نظراته حتى تشحط بينهن قتيلا. فكنت والله يا جماعة رأيت في السجون شبابا عليهم أحيانا اللي محكوم عليه بالسجن لمدة سنة وسنتين، وبعضهم أيضا ربما حكم عليه بالقصاص والقتل بسبب العشق. تعلق بشاب مثله ثم اختطفه ليقع عليه بالفاحشة، ثم قبض عليه، وربما أنه اختطفه وقتله، ثم بعد ذلك عياذا بالله جره هذا إلى أن يفعل ما يفعل من شدة العشق والتعلق. ولو أنه استعاذ بالله تعالى وترك ذلك لكان هذا أسلم له سواء في دنياه أو في أخراه. ورأيت أيضا بعض الناس ممن عشق فتاة وعشقته ثم احتال عليها أو احتالت عليه حتى هرب معها وحملت منه، ثم لما ولد الغلام بينهما وقبض عليهما وتورط الغلام لا ينسب إليه فإنه ليس بعقد شرعي، وأمور كلها بسبب إطلاق البصر وإقامة العلاقة المحرمة. الآن بعد الجوالات وانتشار إرسال الصور والمحادثات أيضا عبر الكاميرا وعبر مكالمات الفيديو، أصبح الآن حقيقة إضلال الشيطان للناس أصبح أسهل مما سبق. سابق الشيطان لما يريد أن يضل الناس هناك حواجز تمنعهم من أن يصلوا إلى الضلال. البنت ما تستطيع، أهلها يراقبونها، ليس عندها هاتف خاص في غرفتها، ما في إلا الهاتف الذي في الصالة. الآن هاتفها ربما أو هاتفاها ربما كان في كل جيب من جيوبها هاتف ورقم، أصبح رخيصا والجهاز رخيص. أصبحت الآن من خلال الكمبيوتر المحمول أو من خلال غيره تستطيع أن تكون هذه العلاقات. لذلك هنا تظهر العبودية لله. يقول ابن الجوزي رحمه الله لما ذكر قصة يوسف عليه السلام مع امرأة العزيز، وكيف أنه لما تعرضت له وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي، وجعل يهرب بين يديه وهي تمزق ملابسه حتى فر ثم سجن سنين في سبيل أن يحفظ نفسه عن الفاحشة. قال ابن الجوزي بعدما ذكر قصته: هنا تظهر العبودية لله لا في صلاة ركعتين. يقول العبودية لله تظهر هنا في أن تقدر على المعصية وتمنع نفسك منها، يكون عندك من الإيمان ما تحول به بينك وبينها. يقول هنا تظهر العبودية لله لا في صلاة ركعتين. كلما كان الإنسان أكثر تمسكا فعلا وأكثر تعبدا لله تعالى وإيمانه مرتفع استطاع بإذن الله أن يحول بينه وبين ذلك. أول شيء قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. وقال جل وعلا: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. حتى المؤمنات يجب أن يغضضن من أبصارهن. الأمر الثاني أن يبتعد الإنسان عن مواقع الفتن. سوق يكثر فيه التكشف لا داعي أن تدخل إليه، اذهب إلى سوق آخر. جامعة فيها أنواع من الفساد والتكشف، يا أخي اذهب وسجل في جامعة أخرى. شباب عندهم أنواع من هذا التفسخ لا تجلس معهم. كذلك الفتاة في تعاملها مع غيرها، والفتاة أيضا في حرصها على حجابها. ولا تنظر إلى الهالك كيف هلك
ولكن انظر إلى الناجي كيف نجا. أسأل الله جل وعلا أن ينفعني وإياكم بما سمعنا، وأن يعيذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. إلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.